مرحبا، في هذه الحصة سنجيب عن أسئلة المصفوفات والتأليفات الخطية من مباراة لينسا دو طنجي 2009. Alors, soit A, une matrice carrée d'ordre n, vérifions A carré est égal à A plus 3 et n est la matrice identité. On considère les égalités suivantes. Déterminant de A est égal à 0, A moins 1 est égal à 3 et n moins 1, donc etc. Alors, quelles sont les assertions qui sont vraies? J'avoue. عندنا أ كاري فهي كتساوي لنا أ زائد 3 إي إن. دونك هذا كيكافئ لنا أن أ كاري ناقص أ كتساوي لنا 3 إي إن. دونك عندنا نعملو بأ عامل لأ، إذا هنا موان غتبقى عندنا إي إن عملنا لأن كيبقى عندنا العنصر المحايد أي المصفوفة الوحيدية كتساوي لنا 3 إي إن. دونك هذا كيكافئ لنا أن أ مضروبة في 1/3 مضروبة في أ موان إي إن فهي كتساوي لنا إي إن. دونك عندنا أ مضروبة في هذا التعبير كيعطينا المصفوفة الوحيدية، ومنه فأ موان زان فهو كيساوي لنا 1/3 مضروبة في أ موان إي إن. إذن هذا هو مقلوب المصفوفة أ. دونك لا بون ريبونس هي عندنا أ موان زان كتساوي لنا التعبير هذا، و ديتيرمينون بطبيعة الحال كيخالف لنا الصفر. دونك لا بون ريبونس هي بي 3 إي 4. تاخذ السؤال الموالي، قالك soit A une matrice carrée d'ordre n, vérifions A carré moins A moins IN est égal à 0n. Alors, donc IN est la matrice identité, 0n est la matrice nulle. Alors, déterminant de A moins IN. شنو كيساوي لنا؟ دونك عندنا A carré ناقص A ناقص IN كيساوي لنا مصفوفة المنعدمة. نعملو بأ، إذن أ عامل لي غيبقى عندنا هنا أ، هنا غتبقى عندنا ناقص إي إن كتساوي لنا هاد إي إن نرجعوها على الطرف كتساوي لنا إي إن. دونك غنستعناو بهاد الخاصية اللي كتقولنا أن الديتيرمينون ديال أ موان زان هو واحد على الديتيرمينون ديال أ. دونك عندنا هنا أ موان زان، عندنا أ موان زان هو كتساوي لنا أ ناقص إي إن، لأن أ مضروبة في هاد أ موان إي إن كتعطينا المصفوفة الوحيدية. دونك فهاد ديتيرمينون ديال أ موان إي إن كيساوي لنا هو واحد على كيساوي واحد على الديتيرمينون دو أ. دونك لا بون ريبونس هي سي. تاخدو السؤال الموالي. الوغ سوا أ اللي كتساوي لنا إي أ إي جي، حيث إي أكبر تساوي واحد و جي أصغر تساوي إن اون ماتريس كاري. اش كنقصدو بعدا بماتريس كاري؟ المصفوفات المربعية كيكون عندها لو ميم نومبر دو لين اي لو ميم لو نومبر دو لين اي دو كولون، نفس العدد ديال السطور والأعمدة. دونك غنشوفو اليوم اش كنقصدو لا تراس دون ماتريس. لا تراس دون ماتريس هي لا سوم هاد لي دياغونال، هاد لي زيليمون دياغونال اللي كيكونوا في القطر، يعني أ زيرو زائد أ واحد زائد أ دو وكذا، وهذه كتكون اون ماتريس كاري يعني عندها لو ميم نومبر دو لين اي دو كولون. مثلا هنايا عندنا أ واحد، هاد واحد هاد زيرو، هاد أ زيرو زيرو، إذا زيرو هو الترتيب ديال هاد العنصر في لا لين، وهاد جي هو الترتيب ديال لا كولون، هادي لا لين كولون. دونك بالتالي فلا تراس ديال أ كتساوي لنا المجموع ديال سيغما من إي كتساوي لنا واحد ديال جوسكا إن ديال أ إي كتساوي لنا أ واحد واحد أ جوج جوج جوج، حيت أنا غنوجدو أن هاد العنصر هنا غيكون أ تلاتة تلاتة. دونك لا تراس ديال هاد التعبير هذا
وخاصية أخرى كتقولنا أن تراس دو أ زائد بي كيساوي لنا تراس دو أ زائد تراس بي. دونك حنا نجاوبو على هذا السؤال هذا. عفوا عندنا دونك لو نومبر دو تراس دو أ. الوغ لا تراس دو أ زائد إي إن شنو كيساوي لنا؟ دونك عندنا لا تراس دو أ زائد إي إن كتساوي لنا بعدا لا تراس دو أ زائد حسب هاد الخاصية هادي زائد لا تراس دو إي إن كتساوي لنا لا تراس دو أ ولا تراس دو إي إن بما أن إي إن هي المصفوفة الوحيدية إذا غتكون كتساوي لنا إذا غتكون مكتوبة على هاد الشكل هذا واحد. مثلا لو افترضنا أنها ام 3 دو ار غتكون واحد زيرو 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 واحد زيرو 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 واحد. إذا غيكون عندنا واحد زائد واحد زائد واحد اون فوا. دونك كتساوي لنا واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد اون فوا. دونك كتساوي لنا لا تراس دو أ زائد ان. بالتالي فلا بون ريبونس هي أ. ننتقل للسؤال الموالي. بالنسبة للسؤال سوا بي كتساوي لنا إي جي كا اون باز دو ار 3 مزودة بالجمع والضرب. on considère les familles suivantes E إذا شنو كتساوي لنا N S A. alors laquelle ou lesquelles des familles forment une base؟ شكون هي لا فامي من هادو اللي كتكون لنا اون باز اس اس؟ دونك القاعدة كتقولنا إلا كانت عندنا يو واحد يو دو دونك est une base de E. إذا هذا كيكافئ لنا أن الديتيرمينون ديال يو أو يو دو أو جوسكا إن خصو يكون كيخالف لنا زيرو. إذا الديتيرمينون ديال هاد لي فيكتور خصو يكون كيخالف اللي كتكون كل مجموعة خصو يكون كيخالف لنا زيرو. نفس الشيء غنكتبو هاد كل مجموعة على شكل مصفوفة ونحسبو الديتيرمينون ونشوفو إلا كان كيخالف زيرو راه سي اون باز، كان كيساوي لنا زيرو سو ني با اون باز. وغنشوفو اليوم تقنية جديدة باش نحسبو الديتيرمينون ديال مصفوفة من الرتبة 3. هذا فقط كيطابق على المصفوفات من الرتبة 3. إذا كان الرتبة كبر ما يمكنناش نستعملو هاد القاعدة هادي. إذا هادي كتسمى لا ريغل دو ساروس. كناخدو المصفوفة عندنا أ بي سي دي أو إف جي إتش إي كنعاودو نكتبو هاد السطر الأول والسطر الثاني كنعاودو نكتبو أ و بي و سي و دي أو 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 إف. ثم نديرو هاد العنصر أ في أو في إي زائد دي في أش في سي زائد جي في بي في إف ناقص. كنعاودو الآن نبداو من الأسفل كنضربو ناقص دي. إذا دي غتكون في بي في إي ثم أ في أش في إف أ في أش في إف هي أ في أش في إف و جي في أو في سي. نفس الطريقة غنكتبو أولا كل مجموعة على شكل مصفوفة. دونك بالنسبة للمجموعة أو يمكننا نكتبوها على هذا الشكل هذا. ف أو كتساوي لنا إي زائد جي إي زائد جي ثم العنصر الثاني جي إي إي زائد كا إي زائد كا ثم العنصر الثالث جي زائد كا جي زائد كا. دونك نكتبوها على شكل مصفوفة. هنا إي هذا لا بروميير كولون دوزيام كولون جي تروازيام كولون كا. دونك هنا عندنا إي مضروبة في واحد جي مضروبة في واحد و كا ما عندناش زيرو كا. هنايا بالنسبة هادي نكتبوها في الدوزيام لين عندنا واحد إي و زيرو جي و واحد كا. بالنسبة لهاد الفيكتور تا عندنا جي إذا إي مضروبة في زيرو مكيناش جي في واحد و كا في واحد. الآن نحسبو الديتيرمينون ديال هاد المصفوفة هادي نشوفو واش كيخالف لنا زيرو ولا لا بهاد القاعدة ديال ساروس. دونك الديتيرمينون نحسبوه. إذا غنعاودو نكتبو هاد واحد واحد زيرو نعاودو نكتبو هاد السطر الثاني واحد زيرو واحد.
دونك ونستعمل الألوان باش تبان لنا القضية. دونك هنا واحد غيكون عندنا واحد في واحد في زيرو، ثم زائد واحد في واحد، لا عفوا على هذا الخطأ هذا. إذا واحد في واحد في زيرو في واحد، ثم زائد واحد في واحد في زيرو، ثم زائد زيرو في واحد في واحد. الآن ناقص، نغير اللون، ناقص كنبداو من الأسفل، واحد في واحد في واحد، ناقص واحد في واحد في واحد، ناقص زيرو في زيرو في زيرو. إذا نحسبو هاد المجموع هذا، إذا عندنا واحد مضروبة في واحد مضروبة في واحد، هادي عفوا واحد في زيرو في واحد، هاد الأولى واحد في زيرو. إذا واحد مضروبة في زيرو في واحد، زائد واحد في واحد في زيرو، هادي زائد زيرو في واحد في واحد. الآن هاد نبداو من الأسفل ونديرو نشونجيو لو سيني، ناقص واحد في واحد، ناقص واحد في واحد في واحد، هادي ثم هادي ناقص واحد في واحد في واحد، ناقص زيرو في زيرو غتعطينا زيرو. إذا كتساوي لنا ديتيرمينون كيساوي لنا موان دو، يخالف الصفر. إذا هادي الفورم اون فامي، هاد هاد بالنسبة لأو فورم اون فامي. وهكذا يمكننا نطبقو نفس التقنية على المجموعات الأخرين، ونشوفو شكون باش نتأكدو في الأخير اش من اسيرسيون اي فغي، ننتقدو السؤال الموالي. الوغ سوا اس كتساوي لنا اكس يكغيك زد كينتميو ار 3 بحيث اكس زائد يكغيك ناقص زد كيساوي لنا زيرو، لوكيل دي سيستيم سويفون فورم اون باز بوغ او. الوغ هاد اس كتساوي لنا اكس يكغيك زد كينتميو ار 3 بحيث اكس زائد يكغيك ناقص زد كيساوي لنا زيرو. دونك عندنا اكس العنصر اللي كاين عندنا اكس، كاين عندنا يكغيك ناقص زد. دونك هاد زد يمكننا نكتبوه على شكل اكس زائد 2 يكغيك. بالتالي غيصبح عندنا عنصرين فقط هما اكس و يكغيك، وزيد نعبرو عليه بدلالة العنصرين اخرين. دونك عندنا هنا اكس يكغيك زد كيساوي لنا، اذا العنصر كاين عندنا عنصر الاول اكس وعندنا العنصر الثاني يكغيك، وزد قلنا يمكننا نكتبوه على شكل اكس زائد 2 يكغيك. اذا هذا كيساوي لنا التعبير كيساوي لنا اكس مضروبة في واحد، هنايا مضروبة في زيرو، وهنا مضروبة في واحد، زائد إكغيك مضروبة في زيرو مضروبة في واحد، وهنا مضروبة في 2. دونك كنلاحظو أن عندنا هنا واحد زيرو واحد زيرو واحد 2، إذا واحد زيرو واحد زيرو واحد 2. بالتالي فلا بون ريبونس هي أ. شكرا على المتابعة، إلى أن نقوم بتصحيح أجزاء أخرى من ومباريات. شكرا لكم على المتابعة.